ما هي ميكانيكا الكم أو الكمومية واستخداماتها في حياتنا اليومية، وكيف ستفتح المجال أمام تكنولوجيا أكثر تطورا وكفاءة في المستقبل. معنا في الاستوديو مشاهدينا الدكتور محمد صبري يوسف، أستاذ الفيزياء في جامعة وايل كورنيل بجامعة قطر. أهلا وسهلا بك دكتور، صباح الخير. صباح الخير لينا هانم، صباح الخير مراد بيه، شكرا على الاستضافة. وبعدين ايه الحكايه يا جماعه، انتوا بتذاكروا فيزياء من ورانا ولا ايه؟ لا نذاكر فيزياء، العالم شخصيا قال لا احد يفهمها، انا اتبع اسلوب انا العلماء. خفت برضه يعني فاينمان ما حدش فاهمها وبور ما حدش فاهمها. طب احنا جايين قاصدين حتى تفهم الموضوع. احنا جايين نفهم الموضوع. سمعنا انك تبسط الامور بشكل جيد، ربنا يستر ان شاء الله ان شاء الله. طيب خلينا نشوف اذا طلعنا من هذا المقابله فاهمين ميكانيكا الكم، معناته انت الكسبان. شو رايك؟ يبقى ليه عزومه ملوخيه ونغير التخصص تماما كمان مقلوبه فلسطينيه معنا. طيب دكتور، بدايه هناك الميكانيكا او ما يعرف بدراسه الحركه الكلاسيكيه وهناك ميكانيكا الكم. طيب كيف نفهم الفرق بينهم؟ مش بقول لك بيذاكر فيزياء من ورانا؟ انت بالفعل اديت نص الاجابه، لانه احنا عندنا مصطلح اسمه ميكانيكا الكم. الميكانيكا بالظبط زي ما انت تفضلت هي دراسه الحركه. لو الاجسام اللي احنا بندرس حركتها دي كبيره، سياره، طياره، سفينه، اقمار، حتى كواكب، ده بتخضع للميكانيكا التقليديه او الميكانيكا الكلاسيكيه، ودي انجزها تماما واجهز عليها وخلصها تماما الخواجه اسحاق نيوتن. عمل 3 معادلات في منتهى الاناقه والرشاقه واللباقه والبساطه، اهم حاجه تستطيع ان تصف بمنتهى الدقه وبمنتهى الوضوح اي نوع حركه احنا نقدر نشوفه في العالم الملموس المحسوس والتنبؤ. حركه ماديه يعني، حركه اجسام ماديه بالظبط، في المحسوس المعلوم المدرك. في اوائل القرن يعني مثلا لو هندرس الكوره قبل ما نخش، طيب مش عارف في كوره، حبيت كوره، هي عندي كوره، حركه الكوره اوكي. لو عايزين ندرس حركه الكوره دي مثلا هندرسها باي ميكانيكا؟ ميكانيكا كلاسيكيه، الكلاسيكيه، لان دي كوره شيء مدرك. يعني بمناسبه كاس العالم لو عايزين ندرس حركه الكوره، حركه اللاعبين، حركه حتى العضلات، طالما في المدرك المحسوس يبقى احنا في الميكانيكا الكلاسيكيه. اسيادنا وتيجان رؤوسنا علماء الفيزياء العظام في اوائل القرن العشرين، اسحاق نيوتن خلص مرمة الميكانيكا الكلاسيكيه دي كان في القرن ال17. في اوائل القرن العشرين اكتشف العلماء العظام انه لو احنا بدأنا ننزل بالاحجام، اللي هي الاحجام محل الدراسه، لاحجام صغيره جدا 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 جدا. يعني ايه صغيره عشان نوضحها؟ ده متر مثلا، اوكي؟ طيب انا لما اقول احجام صغيره يعني هل اقصد نص متر؟ لا، ربع متر. ذريه يعني تقصد؟ الاجسام 1 سنتي، لا، كل ده خاضع للميكانيكا الكلاسيكيه. اي حاجه على المتر دي خاضعه للميكانيكا الكلاسيكيه. طيب ايه الميكانيكا الكم؟ احنا بنتكلم في رينج 1 على 10,000 من المليون من المتر. يعني انا عندي المتر ده اقسمه مليون حته، اخد حته اقسمها 10,000 حته. صغيره جدا يعني شيء غير مرئي يعني بالنسبه للعين. يعني احنا بنتكلم في المستوى الذري وما دونه. طب سؤال، هو فقط يعني هذا التبسيط فهمنا نوع الفيزياء هنا او دراسه حركه هذه الجزيئات ان صح القول، ولكن فيما تفيد هذه الدراسات، يعني الحركه نعم استفدنا من ده سؤال مشروع طبعا، ده سؤال ولكن مشروع. هذه الدراسه فيما تفيد؟ ده سؤال مشروع. المواطن العربي اللي بيتفرج علينا يقول انا عندي في عالمي المحسوس من المشاكل ما يعني تنوء بحمله العصبة أولي القوة. يعني ليه أنا أشتغل باللا مرئي واللي مش شايفينه؟ ساعدوني في حل مشاكلي الموجودة، وده شيء منطقي. لكن إحنا لو قلنا للمشاهد إنه لو عدينا لك التكنولوجيات اللي إحنا بنستخدمها كل يوم القائمة على فهمنا الميكانيكا الكم، هنخلص البرنامج ونحتاج برنامج تاني. ببساطة أي كمبيوتر، أي جهاز كمبيوتر، السيركتس اللي فيه دي أو الدوائر الدقيقة والترانزستورز والحاجات دي بتعمل وفقا لمفاهيم ميكانيكا الكم. هيقول لك طب أنا ما بستخدمش كمبيوتر. الموبايل اللي معانا ده هو من 30 سنة ده يعتبر دلوقتي كمبيوتر فائق مثلا.
برضو الدوائر الدقيقة اللي فيه بتعتمد على مفاهيم وبالتالي ميكانيكا الكم تساهم في تصغير حجم أو ساهمت في تصغير حجم الاختراعات إلى حد كبير. الشيبس لأن أول كمبيوتر كان بحجم غرفة في الستينيات القرن الماضي، بحجم غرفة تمام. تمام. وبعدين في الجي بي اس مثلا احنا بنستخدمه عشان نتنقل بيه. لو كل ده مش مقنع هنقول مثلا جهاز زي الام ار اي اللي هو الرنين المغناطيسي ده ايضا يعتمد على نفسه. ده جاء من رحم ميكانيكا الكم. الضوء كذلك يعني حركه الفوتونات والليزر، جهاز المسح الذري، كل دي تطبيقات احنا بنتعامل بيها يوميا. دكتور يعني. هذا يجعلنا نتساءل يعني ما الذي يعد به هذا العلم في ظل وجود اكتشافات واختراعات منذ ستينيات القرن الماضي تستخدم هذه الفيزياء او لنقل هذا العلم، علم ميكانيكا الكم. مستقبلا ما الذي يمكن ان نتوقعه من هذا العلم؟ هو الافق، طبعا هو سؤال الافق دائما سؤال صعب، لانه لو علمنا ما في الافق لما اصبح افقا. يعني كريستوفر كولومبوس لما راح يكتشف امريكا هو ما كانش عارف ايه اللي وراء امريكا. يعني في ناس بتتحدث عن الحاسوبيه الكميه، وانه هيبقى في كمبيوترات فائقه السرعه، الاي اي مثلا. طبعا انت محتاج روبوت بيفهم، ما ينامش منك زي عايده زي عايده بالظبط. فانت عايز سرعه فائقه وبروسيسنج فائق، يعني التعامل مع المعلومات معالجات فائقه. في افاق في التشفير مثلا، انك انت ممكن تعمل نوع معين من التشفير لا يمكن اختراقه. سنسورز، المجسات، حساسات او مجسات فائقه، مثلا لما بناخد نقطه دم مثلا تدي النتيجه سريعه. لكن انا في تقديري احنا بنسمع كل هذا الكلام، والكوانتم انفورميشن اللي هو المعلومات الكميه اللي هي حصلوا فيها على جائزه نوبل. بس انا في تقديري ان الافق ابعد من خيالنا. يعني كل العلماء العظام اللي اشتغلوا في ميكانيكا الكم اللي ابحاثهم ادت لتطبيقات بعد كده، هم ما كانوش بيفكروا في التطبيقات ولا يتخيلوها، ولكن الافكار اتت مع الدراسه ومع البحث ومع وخرجوا بهذه الافكار. طيب دكتور عفوا، ولكن بالنسبه لعالمنا العربي، يعني كل هذا الكم الهائل من المعلومات، هذا الاستخدام العظيم والكبير للفيزياء الكميه، لماذا تغيب الاسماء العربيه؟ يعني ذكرنا قبل قليل جوائز النوبل، لماذا تغيب الاسماء العربيه عن هذه الجوائز، عن هذه الابتكارات والاكتشافات؟ لأن احنا قلنا إنه العلم تراكمي، ومش هتيجي حاجة أبدا بين يوم وليلة. والناس دي اللي اشتغلت على الكلام ده بنت ما وصلت إليه على تراكم معرفي كبير جدا كان موجود في هذه الدول. للأسف الشديد في البلاد العربية ما زلنا ما عندناش هذا التراكم المعرفي الكبير الذي يؤدي في النهاية إلى مكتشفات عظمى. بالتالي الوصول إلى مستوى نوبل والحصول على جائزة نوبل يحتاج إلى تدقيق وتمحيص كبير من خلال الاختراعات أو الاكتشافات، وهذا ربما لا توفره مخرجات الجامعات في العالم العربي. نتمنى أن نرى الاختراعات العربية، لكن موضوع مثل ما أشرت لنا قبل قليل، موضوع جائزة نوبل الأخيرة في الفيزياء أثارت الكثير من القلق، وأعادت الفيزياء الكمية أو الكمومية إلى الواجهة. لماذا؟ ما الذي تم اكتشافه يعني هنا؟ طيب احنا بس الاول لازم ندي فرق مهم جدا بين الميكانيكا الكلاسيكيه وميكانيكا الكم. يعني لماذا فشلت، او يعني لماذا يعني تقبع ميكانيكا الكم خارج نطاق خدمه الميكانيكا الكلاسيكيه؟ لانه مفهوم المكان مغبش. بمعنى انا في الميكانيكا الكلاسيكيه انا شايف استاذه لينا امامي بالظبط، اعرف مكانها بالظبط واعرف اعمل له احداثيات. لو صغرنا هذا الاستوديو للحجم ما تحت الذري، مفهوم المكان هيتغبش. الأستاذة لينا هتبقى واقفة أمامي وفي الحديقة وفي غرفة المكياج مع سمير في البيت في نفس اللحظة. طبعا هذا مفهوم غريب جدا. يعني المكان لا وجود له، كأنه مكان ثابت. مفهومه مغبش. والأكثر تغبيشا طريقة انتقال المعلومات بين الأجسام الكمية. بمعنى أنا أرى أمامي مذيعين ذوي طلعة بهية وصوت رخيم. أنا أعرف المعلومة دي إزاي بتوصل لي إزاي؟ من خلال الضوء والصوت. إحنا في العالم الكلاسيكي بنفهم على وجه الدقة كيف تنتقل المعلومة عبر الصوت والضوء، وطلعنا فلوس كتير من الفهم ده، لأنه لما فهمنا الضوء اختراعات كاميرا وتليفون وكمبيوتر. في العالم الكمي إحنا إزاي الأجسام دي بتتحدث مع بعضها؟ أبيض يا ورد، محدش عارف أي حاجة. هذا مفهوم التشابك.
احد مفاهيمه هو مفهوم التشابك. وسبب الغموض اولا غموض المعنى في حد ذاته، وبعدين ان لنا ان يعني ناتي بتقنيات في عالمنا المحسوس الكبير ده تقدر تقيس حاجات بتحصل في هذا العالم الخفي الدقيق. فاحد الانجازات العظمى اللي عملوها العلماء دول اللي خدوا جائزة نوبل ان هم طوروا تكنولوجيات نستطيع من خلالها ان احنا نبدا نخدش السطح، تعرف المكان نتعامل مع هذا العالم لأن الخفي. هذه تعتبر ثورة في عالم الفيزياء الكمية أو الكمومية، وبالتالي ما زلنا ننتظر مزيد من هذه الثورات العلمية. ونود أن نشكرك جزيل الشكر على إيضاح الصورة، تبسيط الصورة لهذه العلوم الدقيقة والمعقدة. شكرا جزيلا. رجعك وانت في الاستوديو، رجعك على البيت، رجعني يعني على البيت ورجعني على الاستوديو وخارج الاستوديو كله بالفيزياء الكمومية. لو انت كائن كم يا مراد وتبقى موجود في 3 أماكن في نفس الوقت، تحب تروح فين؟ بس ليه انت بخيل علي ب3 أماكن بس؟ يعني في الفيزياء الكمية أنا موجود في كل مكان. وقت المونديال يحطك بأي ملعب. أنا أختار أنه هذا سعة الكمومية تقضي 20 مشوار في وقت واحد. إن شاء الله. شكرا لك. شكرا جزيلا. شكرا دكتور محمد صبري يوسف، أستاذ الفيزياء في جامعة وايل كورنيل بقطر. شكرا لك.